time is relative, okay? It can stretch and it can squeeze, but it can't run backwards. معظم الناس اللي بتمنتج عارفة ازاي تقطع، ولكن قليل منهم قوي اللي بيبقى عارف ليه بنقطع. في الفيديو ده انا هحاول اجاوب على السؤال ده لان هو ملوش اجابة محددة. في اخر الفيديو ده هنشوف كام مشهد من افلام نحاول ان احنا نعرف ليه المونتير هنا قرر انه يقطع او ليه ما قطعش. في البداية خليني أقول لكم على أهم الأسباب اللي ممكن تخلي المونتير يقطع. طبعا دي مش كل الأسباب، ولكن دي أهم الأسباب. في الفيديو ده أنا هستعين بالكتاب ده كتير، In the Blink of an Eye لوالتر ميرش. الكتاب بيتكلم عن المونتاج بشكل عام، ولكنه برضو بيتكلم عن زي القطع بينفع أصلا. قبل السينما ما كانش فيه أي حاجة فيها نفس الستايل بتاع القطع ده، فازاي احنا كبشر تقبلنا الموضوع ده من 100 سنة ولغاية النهاردة الأفلام بتتعمل متقطعة وما عندناش أي مشكلة. أرشح الكتاب ده لأي فيلم إديتور. للأسف هو مش مترجم، مفيش حد ترجمه لحد دلوقتي، فمش هتلاقيه غير بالنسخة الإنجليزي، ولكنه مكتوب بطريقة تفيد المبتدئ والمحترف. بالرغم من وجود أفلام متصورت كلها وان شوت زي الفيلم الألماني فيكتوريا 2015، الفيلم كله وان شوت، أو أفلام تانية اتصورت عادي زي بقية الأفلام ولكنها اتمنتجت بشكل يخليها كأنها وان شوت زي فيلم بيردمان أو فيلم 1917 الأخير، إلا إن العادي بتاع الأفلام هي إنها تكون متقطعة. نادرا يعني ما بنشوف فيلم كله فين وفين كده بيبقى معمول وان شوت. وبالرغم ان ده شيء ممكن يكون غريب شويه لو قعدت تفكر فيه، ولكن ميرش في الكتاب بتاعه ادى مثال لرسومات الفراعنه. بتلاقي ان الراس جاي سايد كده، جاي بروفيل، الحته بتاعت الوسط والكتف كلها جايه من قدام، وبعد كده الرجل برضو هتلاقيها مرسومه من الجنب. وبالرغم من ده كله بتبص على الصوره بتحس انه انسان طبيعي عادي، عقلك بيجمع كل الاجزاء الصغيره دي وبيكون لك جسمه. ده بالظبط اللي بيحصل في الافلام. احنا مش عارفين ليه القطع بينفع، ولكنه بينفع. السؤال بقى احنا ليه نقطع؟ الحقيقة ده يعود لعدة أسباب عملية وفنية. صناعة الأفلام ما بقتش زي زمان بتاخد كاميرا كده وتنزل تصور قطر جاي المحطة أو ناس بتتحرك أو الكلام ده. صناعة الأفلام بقت شغلانة كبيرة جدا، وبقى في ناس كتير قوي بتتعاون عشان تطلع الفيلم النهائي اللي انت بتشوفه، وكل دقيقة بتضيع في اللوكيشن يعني فلوس، وبناء عليه كل الناس اللي شغالة في المجال بتحاول إن هي توفر في الوقت على قد ما تقدر. لو كانت الأفلام بتتعمل كلها وان شوت، فلو حصل أي مشكلة في آخر الشوت مثلا هتضطر إن انت تعيد الفيلم كله. فاحنا لما بنقطع الفيلم او بنصوره للقطات مختلفة وبعدين نقطعهم في المونتاج، ده كأننا بنقسم القطعة الكبيرة قوي دي لأجزاء صغيرة قوي، بحيث ان لو غلطنا في جزء صغير نعيد الجزء الصغير ده وما نعيدش الفيلم بالكامل. How does one describe drama? Drama is life with the dull bits cut out. السبب التاني وهو ممكن يكون منطقي شوية هو إنك تشيل الحتت اللي فيها أخطاء، تقطع الحتت دي أو تقطع الحتت المملة عامة. ميرش بيقول إن أنت لو بتصور فيديو في البيت عادي، فالحتت اللي هيبقى فيها مشاكل زي مثلا الكاميرا اتهزت مثلا، فدي أكيد حتة فيها مشكلة ومحتاج إن أنت تقطعها. ولكن في الأفلام موضوع معقد أكتر من كده، وبسبب اختلاف الأهداف ما بين الهوم فيديو والفيلم، المعايير اللي أنت بتدور بيها على الحتة الوحشة بتختلف. كمان الحتة الوحشة في الفيلم ده ممكن تكون حلوة في فيلم تاني. يعني تخيل مثلا مشهد لحد قاعد بياكل وأنت قاعد عمال تجيب كل التفاصيل وهو قاعد عمال ياكل،
هو ازاي بيمسك المعلقة، ازاي بيغرف في الطبق مثلا والكلام ده. كل دي حتت يعني محتاجة ان هي تتقص، بينما ان انت ممكن بشوتين بس تبين معلومة ان هو قاعد بياكل. ولكن خد نفس الشوتات دي حطها في فيلم تاني، زي مثلا ان حد حط للراجل ده سم في الاكل، فساعتها انت يعني الموضوع اختلف تماما، بقى في مبرر او بقى في سبب ان يخليني اقعد اتفرج على الراجل ده وهو بياكل بالتصوير البطيء ده، بشوف كل التفاصيل وهو بياكل، هل هياخد السم ولا لا. فميرش بيقول ان شغلانة الاديتور هي انه ياخد رحلة في الفيلم ده ويحاول يكتشف ايه هي الحتت الوحشة، ايه الحتت اللي محتاجة تتقص، املا في انه لو قص الحتة دي ما تأثرش على الحتت الحلوة. Time is relative. Okay, it can stretch and it can squeeze, but it can't run backwards. Just can't. واحدة من أهم مميزات السينما وتحديداً المونتاج هي قدرته على التحكم في الزمان والمكان، بمعنى إن لو حدث بيحصل في 5 دقايق في الواقع، في الفيلم أنا مش مضطر أخليه يحصل في 5 دقايق، أنا ممكن أتحكم في المدة اللي هو بيحصل فيها. ممكن يحصل في دقيقة، ممكن يحصل في 10، وممكن تكون بتعمل كده عشان بس مش عايز الحتة دي تبقى مملة، زي مثلا عربية رايحة من نقطة ألف لنقطة ب، فأنت بتختصر الطريق اللي في النص ده، مش هتفضل تودينا معاها طول الطريق. أو ممكن تكون بتستخدم ده لسبب درامي، إنك مثلا تخلينا نتعاطف مع شخصية بتموت، أو تخلينا نشوف تأثير موتها ده على بقية الشخصيات، فبتطول أو تمط في الموضوع قوي. كمان تقدر تلعب في الوقت وتعمل موضوع الفلاش باك أو فلاش فورورد، نشوف حاجات لسه ما حصلتش أو حاجات حصلت قبل كده، كل ده بسبب المونتاج. بالإضافة كمان إن أنت ممكن تستخدم مونتاج عشان تخلق مكان جغرافي جديد، زي مثلا ما بيستخدموا الموضوع ده في مسلسلات رمضان. المشاهد اللي جوه البيت غالبا بتتصور في بلاتو عشان يتحكموا في الصوت وما يحتاجوش إن هم يأجروا مكان والممثلين تروح هناك وكده، فكله بيبقى جوه بلاتو. حد مثلا بيفتح باب الشقة في البلاتو وبيخرج، وبعدين تروح تاخد شوت تاني من عمارة حقيقية عادي ليه وهو خارج. ولما تحط الاتنين دول مع بعض، المشاهد بيحس ان الشخص ده خرج من البيت للشارع على طول، وان احنا كنا كل ده بنصور في نفس البيت. الامكانيات دي كلها هي اللي عملت الافلام بتاعت النهارده. كتير قوي بنشوف افلام فيها فلاش باك او فلاش فورورد او الحاجات دي كلها، وكل ده ما كانش هيبقى موجود لو الافلام كلها وان شوت. But you know, when we say that we're editing or cutting a film, we aren't really saying enough. Movies aren't just made on the set. A lot of the actual making happens right here. في كتاب ميكينج موفيز بتاع سيدني لومات كان بيوصف الإيديت إن كل قطعة بتغير وجهة النظر، لأن كل قطعة بتستخدم زاوية كاميرا مختلفة، وبالتالي وجهة النظر بتختلف. أحيانا بننط من لقطة واسعة على لقطة ضيقة لنفس الحدث، ولكن برضو وجهة النظر اتغيرت. لو فكرت مثلا في المشاهد الحوارية، فأنت ممكن تكون بتشوفها كحد قاعد على ترابيزة تانية مثلا وقاعد بيتفرج على 2 قاعدين بيتكلموا، أو ممكن تكون رايح قعدت مكان الشخص اللي بيتكلم ده وبص هو بيشوف ايه، فمكان الكاميرا مع اختيار زاوية معينة بيغير وجهة نظرك للحدث اللي بيحصل. ممكن تستخدم ده عشان تدي معلومة جديدة للمشاهد، مثلا انك تقطع مثلا لكلوز اب على سلاح عشان تبين ان في حد هيقتل حد مثلا، او ممكن تقطع بشوت بره المبنى مثلا عشان تبين ان البوليس وصل. دي حاجة البطل ما يعرفهاش، ولكن انت عرفتها عشان وجهة نظرك اتغيرت، ما بقيتش بتبص بعين البطل، بقيت بتبص بعين المشاهد. ممكن برضه تستخدمها عشان تحتفظ بمعلومة وتحرم المشاهد منها، او انك مثلا مخطط تديها له بعدين، زي مثلا في افلام كتير قوي بيتعرض نفس المشهد من وجهات نظر مختلفة، ففي المرة الأولى يضحك عليك ويكذب عليك ويقول لك مثلا إن الشخص الفلاني مات، وبعدين تيجي تشوفه من وجهة النظر التانية تلاقي الشخص ده عايش، فهو برضو قدر يحرمك من المعلومة دي عن طريق القطع. فكل من الإخراج والمونتاج وظيفتهم إن إحنا نتحكم في المشاهد، نخليك تشوف اللي إحنا عايزينك تشوفه. المشهد ده من فيلم The Wolf of Wall Street، إخراج مارتن سكورسيزي ومونتاج ثيلما شون ميكر. المشهد ده في نهاية الفيلم المفروض ان ليوناردو دي كابريو يعني هيخش السجن، ومراته طبعا مستحملاه بقالها كتير قوي طول الفيلم، فهي دلوقتي خلاص مش قادرة تكمل وعايزة تنفصل عنه. المشهد مدته 7 دقايق و40 ثانية، في 55 قطعة،
وانا قسمته ل 4 سيكشنز. اول سيكشن هو سيكشن المقدمه، السيكشن الثاني هو السيكشن بتاع الخناقه، السيكشن الثالث هو الكار كراش، الحادثه بتاعه العربيه، والسيكشن الرابع هو ما بعد الحادثه بتاعه العربيه. نلاحظ ان السيكشن بتاع حادثه العربيه هو اكتر سيكشن فيه قطعات، فيه 18 قطعه من ال 55 كلهم موجودين في السيكشن الصغير ده. في بدايه المشهد ليوناردو دي كابريو بيحاول يعني يلطف معاها شويه ويقول لها ان حتى لو هو دخل السجن هما لسه عادي كويسين مع بعض، فهي خلاص مش طايقاه وبدات تكرهه. It gets even better, babe. Because if I do decide to cooperate, I might only be looking at 4 short years. نلاحظ هنا ان سكورسيزي معتمد على البلوكينج اكتر من المونتاج، فبدل ما يروح للقطه كلوز اب على ليوناردو دي كابريو وهو بيتكلم، خلى ليوناردو يقرب من الكاميرا ويقرب كمان من مارجوت روبي عشان ينقل الكلوز اب. Get off, just make love to me. What the fuck is wrong with you? I don't love you anymore, Jordan. شون ميكر قطع كل واحد فيهم لوحده كلوز، كأنهم خلاص بينفصلوا عن بعض، ما بقوش في نفس الشوت. Well, isn't that just fucking convenient for you? Now that I'm under federal indictment with an electronic bracelet بعد كده بنرجع لميديوم 2 ليهم هما الاثنين، والخناقه كلها بتحصل في الميديوم 2. fucking cunt, you. Fuck you, you fucking bitch! هنا قطعنا عشان ننقله من اوضه لاوضه تانية، وبنلاحظ هنا ان بدل ما يقطع برضو بقى في ويب بان، حركه كاميرا كده عشان نجيب مارجوت روبي وهي داخله على الاوضه. مارجوت روبي دخلت الفريم ولسه ليوناردو مش باصص لها، فاحنا كمان ما شفناهاش. احنا المشهد ده كله احنا بنتعامل من وجهة نظر ليوناردو دي كابريو، اول ما بيبص لها احنا بنبص بنشوف. هنا برضو ده الموضوع اللي بتكلم عليه، انك تختصر الوقت. هنلاحظ هنا ان هو لسه نازل على السلم، بعد كده رحنا قاطعين قبل ما يخلص السلم عشان نختصر الحتة اللي في النص دي ونركز على الحدث الرئيسي. نلاحظ برضو هنا ان هو معتمد على الصوت عشان يخليك تتخيل ايه اللي بيحصل جوه عند مارجوت روبي من ورا الباب، بدل ما يقطع الشوتات عليها. الشوت ده نهاية السكشن بتاع الفايت وقبل السكشن بتاع الكار كراش، فهو أطول شوت فيهم. وده اللي هو زي ما تقول كده الهدوء ما قبل العاصفة. الإيقاع كله في المشهد ده معتمد على الإيقاع الداخلي جوه المشهد، مش الإيقاع الخارجي. احنا ما قطعناش خالص، ولكن حركة الكاميرا مع حركة الممثلين هي اللي عاملة الإيقاع السريع ده. بعد كده دخلنا على السكشن بتاع الكار كراش. أول قطعة هنلاقيها مخفية في اللقطة ديت وهو بيبص على الباب، وبعدين الكاميرا بترجع له تاني. ده معمولة في البوست أعتقد. بعد كده مارجوت روبي بترفع العصايه، بعد كده بنلاحظ شوت في النص الستانت جيرل بتاعت مارجوت روبي عشان الامان طبعا انها تكسر ازاز دلوقتي، فبيشيلوا الممثله وبيحطوا مكانها حد تاني، فشوت صغير جدا مش ملحوظ. وبعد كده بنقطع لجوه، برضو ده الستانت مان بتاع ليوناردو، ده مش ليوناردو. الازاز بيتكسر وبتحصل جامب كات، بنرجع تاني ليوناردو في الجامب كات ديت. بعد كده بننقل لوجهه نظر مارجوت روبي وهي بتشوف العربيه بتخرج، برضو الستانت مان رجع تاني. بعد الخبطة القطعات بدأت تهدى واحدة واحدة، هنلاقينا لسه في وجهة نظر دي كابريو لغاية آخر قطعة خالص وبتسمع فيها صوت المحاكمة. Pending against him in the United States District Court for the Eastern District of New York. زي ما انتوا شايفين في أسباب كتير قوي ممكن تقطع عشانها، وفي أسباب تانية كتير أنا ما قلتهاش، فهيبقى عيب قوي لو قطعت بدون أي سبب خالص. ما تحسش إنك عايز تقطع لمجرد إنك مدفوع لك عشان تقطع، انت بيدفع لك عشان تاخد قرارات، والإديتور بياخد 24 قرار في الثانية. كونك إنك تعدي فريم واحد من غير ما تقطع ده في حد ذاته قرار. حابب أنهي الفيديو ده بأحلى مقولة حبيتها من الكتاب، وهي إن الإديتور اللي بيقطع كتير عامل بالظبط زي المرشد السياحي اللي قاعد عمال يشاور على كل حاجة. المرة الجاية لما يدفع لك عشان تقطع فكر كويس قبل ما تاخد القرار.